طلعت رحلة صيد أدور فيها على الهدوء، لكن اللي شفته فوق راسي كان أجمل من أي حاجة. توقفت مش بس للصيد، لكن علشان أتأمل مشهد أسراب الطيور المهاجرة وهي بتحلق في السماء في نظام وجمال يخطف القلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن. اللي لاحظته إن أسراب الطيور بتيجي من اتجاهات مختلفة، من الجنوب للشمال، من الشمال للجنوب، لكن كلهم في نظام بديع. بيجوا عند المكان ده ويعملوا لفة كاملة كأنهم بيلفوا حوالين شيء. سبحان الله. وكل واحد بيطير مع السرب بتاعه في الاتجاه اللي هو رايح له. سبحان الله. مشهد بيذكرنا ان الطبيعة حوالينا مليانة رسائل، واللي يتأمل يشوف. انا طالع رحلة صيد، لكن اللي شفته خلاني انسى الصيد كله، خصوصا كمان ما فيش سمك. المشهد ده يخليك تسأل نفسك، ازاي الكون كله ماشي بنظام، من غير ارتجال، من غير فوضى. المشهد ده يفكرك إن في الطبيعة حوالينا آيات محتاجة بس عين تتأمل. سبحان الله في خلقه، وفي الطير، وفي السماء، وفي كل شيء. إحنا في زراعة سهلة.